كيف بتحبي الميك اب يكون؟ بدي الحواجب طبيعي، انه ما كتير يعني شعره شعره، وما بدي ايلاينر من برا، بدي كحلة من جوا، وما بدي eye shadow ابدا، ما بحب الالوان حتى الترابي، وما بدي رموش الا اذا طبيعي كتير okay، بس ما بحب ابدا، وما بدي foundation ابدا. عروس حاجزه مع makeup artist وما بدي هالاشياء. وما بدها مكياج. بس بدك تشوفيني؟ Yeah, exactly، انا جاي عشان تشوف. حبيبتي. Yeah. ياسمين القمر، هلا خلصنا الميك اب. بدك عن جد بكل امانه وبكل صراحه. بجنن صراحة. أنا صراحة كنت كتير خايفة أول شيء لأنه ما متعودة على الميك اب، وخفت حد يعمل لي too much، بس exactly exceeded the expectations عن جد. حبيبة قلبي. الحمد لله. يعني كله مثل ما بدك، ما وأكثر. حطينا eye shadow. Yes، ما حطينا eye shadow، ما حطينا ايلاينر كثير من برا، الحواجب natural كله، ال foundation كانه يعني very very minimal، الحمد لله. حبيبة قلبي. It's perfect. ألف مبروك. شكرا شكرا. شو بدك كثير. تقولي لي؟ يعطيكي الف عافيه عن جد، شكرا Love كثير. you. Thank you so much, love you too، شكرا.